شوف، مانيش باش نطول عليكم. الفيديو نتاع اليوم يخص مواليد 2001 و2002. راهو apparemment برشا منكم محكومين غيابي. برا مشيو شوفوا وضعيتكم يرحم والديك. تحدث العميد بالبحريه الوطنية والمدير العام للتجنيد والتعبئه بوزارة الدفاع الوطني حاتم السوسي عن مشكلة متخلفين عن الخدمة الوطنية من 2001 و2002. وفي تصريح لاذاعة موزايك اكد العميد انه تم احالة حوالي 93 الف ملف، ما تنجم تكون واحد منهم راه، الى القضاء العسكري، وقد صدرت احكام غيابيه ضد اصحابها، واصفا هذا الرقم بالكبير. اكيد كبير 93 الف. ودعا السوسي المعنيين بتسويه وضعيات. يا برا مشيو وصفيوا وضعياتكم وشوفوا رواحكم، كان محكومين تعملوا اعتراض على الاحكام هذيا، يا اما بشكل مباشر في المحكمة ولا تبعثوا محامي ولا المهم ما تسكتوش على رواحكم، راك تلقى روحك recherché، وراهو مع العسكر ما فماش تفدليك، راه انت يا تفض امورك يا لا. والخبر الاخر يخص العباد اللي مولودة قبل عام 2000، 99، 98، 97، هذوكم راهو تم اعفائهم من الخدمة العسكريه، اما لازمك تمشي تاخذ الورقة نتاعك تاع الاعفاء، تمشي لاي بلاصة نتاع تابع وزارة الدفاع وتاخذ الورقة نتاع الاعفاء. بالله partagez هذايا خلي توصل لهم. ما تعرفش على روحك صغير خويا باش تسافر، ربي حلها في وجهك باش تخدم ولا اي حكاية، تلقى روحك راك محكوم بعام حبس باطل هكاك. برا فض امورك من تو. سلام.